أنا الموجود فاطلبني تجدني، فإن تطلب سوائي لم تجدني. أنا المقصود لا تقصد سوائي، كثير الخلق فاطلبني تجدني. أنا الرب الذي يخشى عذابي، جميع الخلق فاطلبني تجدني. أنا الملك المهيمن جل قدري، عظيم الملك فاطلبني تجدني. أنا المعبود لا تعبد سوائي، أنا الجبار فاطلبني تجدني. أنا للعبد أرحم من أخيه، ومن أبويه فاطلبني تجدني. تجدني واحدا صمدا عظيما، كثير البر فاطلبني تجدني. تجدني مستغاثا لي مغيثا، أنا القهار فاطلبني تجدني. وأرحم من عبادي من عصاني، بجهل منه فاطلبني تجدني. تجدني في سواد الليل عبدي، قريبا منك فاطلبني تجدني. تجدني راحما برا رؤوفا، بكل الخلق فاطلبني تجدني. تجدني واسعا بالخلق عبدي، أنا المذكور فاطلبني تجدني. تجدني في سجودك حين تدعو، وحين تقوم فاطلبني تجدني. إذا المهقاف ناداني قضيما، أقل لبيك فاطلبني تجدني. إذا المضطر قال لا تراني، نظرت إليه فاطلبني تجدني. أتعرف من يغيث الخلق غيري، سريع الأخذ فاطلبني تجدني. أتعرف منقذا غير سريعا من الهلكات فاطلبني تجدني. أتعرف من يقل لشيء غيري يكن فيكون فاطلبني تجدني. أتعرف ساترا لعيب غيري، أنا الستار فاطلبني تجدني. فإن تاب أتوب عليه عندي، أنا التواب فاطلبني تجدني. ومن مثلي وأين يكون مثلي، وليس يكون فاطلبني تجدني. هلم إلي لا تقصد سوائي، أنا المقصود فاطلبني تجدني. أتذكر ليلة ناديت سرا، ألم أسمعك فاطلبني تجدني. فلا ينجيك يا عبدي سوائي، من النيران
الغفران فاطلبني تجدني، وليس يملك الفردوس غيري، أنا الرزاق فاطلبني تجدني. أهل في الخلق من يعطي جزيلا سوائي ليس فاطلبني تجدني. أتعرف غافرا للذنب غيري، أنا الغفار فاطلبني تجدني. سأغفر للعباد ولا أبالي، عذاب الحشر فاطلبني تجدني. وأكرم من أريد بلا حساب، أنا الوهاب فاطلبني تجدني. فعززني ولم تر قط مثلي، ولست تراه فاطلبني تجدني. وأكرم من يتوب إلي خوفا لي الإكرام فاطلبني تجدني. لي الآلاء والنعماء عبدي، لي الخيرات فاطلبني تجدني. لي الدنيا وما فيها جميعا، لي الملكوت فاطلبني تجدني. أتعرف من له اسم كاسمي، أنا الرحمن فاطلبني تجدني. أنا الله الذي لا شيء مثلي، أنا الديان فاطلبني تجدني. أنا الملك الملوك وكل ملك، لي الميراث فاطلبني تجدني. أنا أفني الدهور وقبل قبل وبعد البعد فاطلبني تجدني. أنا الوهاب يا عبدي سريعا، ولي العهد فاطلبني تجدني. أنا الفرد المدبر فوق عرشي، بلا التكثيف فاطلبني تجدني. أنا الرب الذي لا ظلم عندي، ولست أجور فاطلبني تجدني. خلقت محمدا نورا قديما، له البشرى فاطلبني تجدني. ويشفع في الخلائق يوم حشر، أشفع فيه فاطلبني تجدني.